الأول كلمني عن تجربة إنبي وطموحك مع إنبي. طبعا فريق انبي من احسن الفرق في مصر، وان شاء الله احنا مركزين عشان نعمل نحقق مركز كويس ونوصل نلعب لافريقيا ان شاء الله. شايف إنبي هيكون عامل إزاي الفترة الجاية مع علاء عبد العال؟ طبعا احنا فريق يعني نوعا ما كابتن علاء عبد العال نزل بمعدل السن. اغلب اللعيبه لعيبه صغيره، لعيبه عاوزه تعمل حاجه، فان شاء الله يبقى سن كويس ان شاء الله نحقق حاجه كويسه. اسبانيا رايح، كان في طموح كبير، كان مصر كلها بتقول عمرو طارق هيعمل حاجه كويسه جدا في اسبانيا. ايه اللي حصل في اسبانيا يا كابتن؟ مفيش طبعا، النقله كانت كبيره شويه وكانت محتاجه صبر. حصل لي ظروف طبعا اصابه قبل الدور الاول، بعد كده رحت اعاره ما تاقلمتش في امريكا، فحبيت ان ارجع بقى عشان ما اضيعش وقت اكتر من كده. ما يعني حلم احتراف كده، ممكن نقول ان عمرو طارق خلاص هيستمر في مصر ولا لا لسه بيراودك؟ مفيش حاجه اسمها كده طبعا. كل تركيزي مع نادي انبي دلوقتي، ارجع ابدا العب تاني وان شاء الله الواحد يفكر خطوه خطوه، يعني ما نبصش حاجه ابعد من حاجه يعني. في الزمالك شفنا كلام كتير، الاهلي عايز عمرو طارق، الزمالك عايز عمرو طارق، في الاخر لقينا عمرو طارق في انبي. ايه اللي حصل وبعد كده هندخل على الاسماعيلي؟ مفيش حاجه حصلت طبعا. انت عارف بيبقى فيه مفاوضات وساعات بيحصل اتفاق فما يحصلش اتفاق. هو انا خلاص اخترت نادي انبي، طبعا زي ما بقول لك من احسن الانديه في مصر، ناس مستقره، ناس محترمه، ناس قد كلامهم. فانا مبسوط ان الحمد لله. انا اصلا يعني ده بيتي، انا اصلا كنت من ناشئين انبي زمان يعني. ايه اللي عرق الموضوع الاهلي؟ يمكن كنت عارف ان الاهلي خلاص قريب من عمرو طارق، ايه اللي حصل؟ لا ما كانش في اي مفاوضات مع الاهلي وريال بيتيس، محدش كلمني خالص. الزمالك واللي اعرفه اللي هم ما اتفقوش، كان المفروض اعاره وبعد كده ما اتفقوش فخلاص يعني. اللي حصل في الاسماعيلي؟ لحظه بس معلش. الاسماعيلي كان في اتفاق والناس ما طلعتش قد الاتفاق بتاعها، فخلاص يعني بيتقال كلام ولما يجي يحصل كلام ما بيحصلش. فانا ما بحبش كده. طموحك في الدوري المصري؟ طبعا نحقق مركز كويس مع نادي انبي ونلعب افريقيا السنه الجايه ان شاء الله. شايف التجديدات والصفقات اللي عملها انبي رايحه شويه؟ الصفقات اللي عملها علاء عبد العال هتكون مؤثره ازاي؟ طبعا كابتن علاء جاب لعيبه كويسه ولاعيبه كتيره، وان شاء الله قاعدين هو بنعمل فرقات كويسه وبنكسب في اغلب الماتشات ونعمل حاجه كويسه ان شاء الله. احنا ولد زملكاوي ولا جاي مباوي يعني. شكرا يا حبيبي.